بالنسبة للتوانسة اللي يمنوا بالتغيير واللي يعرفوا بيان سور ليفي ثيرابيوتيك تاع الكتاب واللي يحبوا يرجعوا ثقافة لا ليكتور في تونس سي ان ابيل او دون ينجموا يتصلوا بينا على الباج فيسبوك لاسوسياسيون تونيزيان دو لا بيبليوثيرابي ينجموا يدخلوا معنا كمتطوعين ينجموا يدخلوا معنا اعضاء pourquoi pas كيما ينجموا يتبرعوا لنا بكتبة en bon état bien sûr donc مرحب بهم. J'ai commencé le travail associatif en Égypte, dans un hôpital public. J'ai commencé par une thérapie alternative, la bibliothérapie. Donc la bibliothérapie, c'est l'utilisation du livre comme outil de soins qui a été inventé en 1916 aux États-Unis, à l'hôpital militaire d'Alabama. Les médecins aux États-Unis, ils ont commencé par cette thérapie pour soigner le syndrome du stress post-traumatique chez les soldats. Et ça a marché, la thérapie avait un achat. دخلت en France en 2000. En Tunisie, elle est peu étudiée, malheureusement, elle est ignorée. Et donc, la fondatrice, le vice-président de l'association Hassan Baloul, قلنا علاش ما ندخلوهاش الثيرابي هذيا dans l'hôpital public في تونس vu que l'hôpital public حالته سخف شويه l'infrastructure اللي شفناها bien sûr في الباج balance ton hôpital. Donc les médecins aux États-Unis بداو بالكتب تاع جين أوستن اللي هي c'est une écrivaine anglaise اللي عندها un style un peu ironique. L'effet thérapeutique du livre حاجة عظيمة برشا ولي امريكان ولي anglophones généralement بداو بها ودخلوها في les thérapies pour soigner la fragilité psychologique chez l'être humain. احنا on a commencé le travail social depuis 3 ans. قلنا علاش ما نبداوش العمل الجمعياتي هذا في اطار قانوني في اطار جمعيه. Donc l'association tunisienne de la bibliothérapie en collaboration avec des professionnels de la santé mentale. Bien sûr, le bab مفتوح les professionnels الكل ينجموا يعاونونا pour le choix des livres médicaux خاطر احنا on compte choisir des livres littéraires, des romans, de la fiction, des autobiographies mais aussi des livres médicaux pour ceux qui souffrent du trouble anxieux, de phobie, des troubles de l'humeur et des épisodes dépressifs. L'association tunisienne de la bibliothérapie مجعولة باش تعاون les patients اللي موجودين في l'hôpital public الكل. هي l'idée تاع ريم شتيوي puisqu'elle est spécialiste en psychologie donc elle est plus que nous connaisseuse de l'effet thérapeutique تاع الكتب. Donc elle nous a proposé donc l'idée on était معناتها لقينا فيها فكرة باهية تنجم تنفع الناس تنفع التوانسة et surtout تنفع les patients اللي موجودين في les hôpitaux في تونس. Donc بدينا بشوية بشوية نلموا في كتب مع بعضنا. Bien sûr le choix des titres est bien ciblé ما نختاروش أي كتاب ولا نجيبوا أي كتاب نعطيوها les patients في les hôpitaux. وعملنا quelques activités كما قلت قبل d'une manière individuelle مع بعضنا un groupe. كنا ندخلوا مشينا للسبيطار الحبيب ثامر مشينا للسبيطار باب سعدون وزاد نحب نقول اللي notre président de l'association ريم شتيوي a fait une activité en Égypte في مصر avec l'association égyptienne بهية واللي مشيت فيها للسبيطار في مصر وفرقت كتب على المرضى ولقات زاد كيف استحسان حتى في مصر الفكرة هذه. بدينا بزاكتيفيتي قبل دون مانيير انديفيدويل هكاكا دي انيشياتيف ما كانوش منظمين بطريقة الجمعية. بعد قلنا علاش لا ما نعملوش جمعية وتكون مأطرة في إطار قانوني واضح يجيو معنا لي فولونتير يكونوا معنا دي ممبر يكونوا معنا دي بلوس دو سبيسياليست et de connaisseurs de l'effet thérapeutique تاع الكتب. قلنا هاي نلموا بعضنا un groupe on est 11 personnes donc on a pris l'initiative de fonder l'association tunisienne de la bibliothérapie. Ou bientôt on va commencer les activités اللي تحت شعار ولا تحت تنظيم الجمعية التونسية للعلاج بالكتب. Normalement bientôt dans quelques jours il y aura notre première activité اللي باش نمشيو فيها لواحد من سبيطارات تونس العاصمة واللي باش نفرقوا فيها كتب على المرض. Tout simplement اليوم كي نسألكم نقول لكم المريض في السبيطار اللي qui sera hospitalisé pour une longue durée اللي باش يقعد une quinzaine de jours وإلا شهر
شنو يقعد يعمل؟ اوكي باش يعمل دي زاناليز، باش يجيو الطب يشوفوا ليتا نتاعو، باش يجيو عائلته يطلوا عليه زاد كيف ويقعدوا بحذاه وقت الزياره، اما باش يلقى روحه ساعات وساعات وساعات ما يعمل في حتى شيء. ما لا علاش؟ لان نستغلوا الوقت هذاك ونعطيوه ان افي ثيرابيوتيك بكتاب ينجم يقراه tout en sachant راهو القرايه نتاع الكتب كيما قلنا الكتب باش يكونوا بيان سيبلي، باش نحاولوا انهم يكونوا ادابتي للباسيون، بمعنى انه لي نيفو انتيليكتويل سو كي ساف ليغ ان فرونسي باش نعطيهم كتب بالفرونسي، اللي ينجم يقرا بالعربي باش نعطيوه كتاب بالعربي. اما زاد ما نسيناش الناس بوتيتر اللي ما ينجموش يقراو كتاب، دونك يوغا ميم دي فيرسيون اوديو بور لي ليفر. دونك هذه الحاجه اللي باش نحاولوا زاد نخدموا عليها، دونك دي فيرسيون اوديو بور لي ليفر باش الناس الكل موجودين في السبيطارات ينجموا يستنفعوا من الحاجه هذه. ليديال ولا لوبجيكتيف نتاعنا انه يكون فما بيبليوتيك في كل سبيطار في تونس، مي هذايا لازمنا نخدموا عليه برشا، وزاد كيف فمش الناس الكل ولا مش المرضى الكل في السبيطارات ينجموا يتنقلوا للبيبليوتيك هذيك، علاش احنا قلنا نمشيو احنا دونك للمرضى ونعطيهم الكتب ونحكيو معاهم على لي في نتاع الكتاب هذاك. دونك دعوه للناس الكل اللي ينجموا اللي يلقاو رواحهم انتريسي باش يدخلوا معنا، دي فولونتير والا دي سبيسياليست، ناس اللي تفهم في البسيكولوجي واللي سي لور دومين، مرحبا بهم الناس الكل، نجموا يتصلوا بينا وينجموا يدعمونا باش ننجحوا الفكره هذه وباش ننفعوا المرضى في السبيطارات. لي ليبراري توانسه اللي عندهم الكتب واللي نجموا يعطيونا دي دون ويتفاعلوا معنا كيف نجموا تتصلوا بينا على الباج فيسبوك نتاعنا لاسوسياسيون تونيزيان دو لا بيبليوثيرابي، كيما تلقاو ان نيميرو اللي تنجموا تكلمونا عليه وتعاونونا به.